السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم التعليمية نهج المعرفة، وفي درس جديد في مكون الشفوي بالنسبة للغة الفرنسية للسنة الأولى إعدادي، الصفحة 70 والصفحة 71. دونك كيف ما جرات العادة فاحنا غادي نبداو بواحد القراءة للنص اللي عندنا. غادي نحاولوا نقراو النص نشرحوه بالعربية ونجاوب على لي كيسيون اللي عندنا. Donc l'oral, dire et réciter un poème. J'observe et je comprends. Je lis silencieusement le poème suivant. Le temps des contes. هذا عندي هنايا هو العنوان، زمن الحكايات. S'il était une fois, nous partirions à l'aventure. Moi, je serais Robin des Bois, et toi tu mettrais ton armure. بالنسبة لا بروميير ستروف عندي هذا كامل كيتسمى ستروف بمعنى مقطع شعري. اما بالنسبة لكل سطر فكيتسمى انفير، بيت شعري. كيف ما قلنا هنايا كل سطر كيتسمى انفير، وبالنسبة لهذا المقطع كامل كيتسمى ان ستروف. S'il était une fois, c'est une formule de début d'un conte. هي واحد العبارة اللي كنستعملوها في البداية ديال الحكاية. Nous partirions à l'aventure. غادي نمشيو المغامرة. Moi, je serai Robin des Bois. أنا غادي نكون Robin des Bois. Robin des Bois, c'est un héros connu dans les anciens contes. يعني هو واحد البطل معروف في الحكايات القديمة. والاسم ديالو باللغة العربية هو روبن هود. وهو هذا اللي عندنا هنايا حامل القوس ديالو. Moi, je serai Robin des Bois. Et toi, tu mettrais ton armure. انت غادي تكون لابس لارمير او الدرع الحديدي. Nous irions sur nos alzins, animaux de belle prestance. Nous serions armés jusqu'aux dents, parcourant des forêts immenses. Nous irions sur nos alzins يعني اننا غادي نمشيو على الخيول ديالنا. لي زالزان هي واحد النوع من الخيول. Animaux de belle prestance يعني هي واحد الحيوانات اللي عندها واحد مظهر جميل. Nous serions armés jusqu'aux dents. حنا غادي نكونوا يعني مدرعين، يعني الجسم ديالنا كامل لابسين الدروع حتى السنان. هذا غير واحد التعبير مجازي. Parcourant des forêts immenses. وغادي ندوزو من الغابات الضخمة. immense كتعني كبيرة أو لا large. S'il était encore une fois vers les châteaux des contes bleus. Je serai le beau-fils du roi, et toi, tu cracherais le feu. S'il était encore une fois, يعني كان يا مكان مرة أخرى، vers les châteaux des contes bleus، يعني نحو القلاع ديال الحكايات الزرقاء. Je serai le beau-fils du roi. أنا غادي نكون الابن الجميل ديال الملك. Et toi, tu cracherais le feu. وانت غادي تكون هذاك الشيء اللي غادي نفوت النار أو اللي غادي يخرج النار من الفم ديالو. Nous irions trouver Blanche-Neige. Dormant dans son corset de verre, nous pourrions croiser le cortège de Malbrook revenant de guerre. Nous irions trouver Blanche-Neige. بياض الثلج هي كتكون واحد البطلة اللي معروفة في الحكايات القديمة. قال لي فاش غادي نمشيو حنا غادي نلقاو بياض الثلج. Dormant dans son cercueil de verre. غتكون ناعسة في داك اللعد او التابوت الزجاجي ديالها. Nous pourrions croiser le cortège. وغادي نحاولوا اننا نتفاداو هذاك الموكب ديال من de Malbrook revenant de la guerre. يعني خاصنا نحاولوا نتفاداو هذاك الموكب ديال مالبروك اللي كان راجع من الحرب. S'il était encore une fois au balcon de Monsieur Perlot. Nous irions voir ma mère Loy qui me prendrait pour un héros. S'il était encore une fois حنا عرفناها c'est une formule de début d'un conte، وهي واحد العبارة اللي كتستعمل في الحكايات. au balcon de Monsieur Perrol. هنا قال لك في البالكون يعني في الشرفة ديال السيد بيرول. بيرول هو واحد الكاتب. Nous irions voir ma mère Loy يعني غادي نمشيو نشوفو الأم الإيوزة. لوي ولا تنقدروا نقولوا لوا. هنا لوا هي الإيوزة. qui me prendrait pour un héros اللي غادي تعتبرني كبطل.
Et je dirais à ces gens-là, moi qui suis allé dans la lune, moi qui vois ce qu'on ne voit pas, quand la télé le soir s'allume. وغادي نقول لهاد الناس هادو انا اللي مشيت وصلت حتى للقمر، moi qui vois ce qu'on ne voit pas، انا اللي شفت هذاك الشيء اللي ما كيتشافش، quand la télé le soir s'allume، فاش التلفازه في الليل كتشعل. بالنسبه لاخر ستروف، je vous le dis vos faits، عندنا لي في كنا قريناها في لي زونسيان كونت اللي عندنا في هذا الكتاب هذا. لي في هما دوك الجنيات، vos bêtes، لي بيت هما الحيوانات، font encore rêver mes copains et mon grand-père le poète quand nous marchons main dans la main. je vous le dis vos faits vos bêtes، بغيت نقول بانه الجنيات ديالكم والحيوانات ديالكم font encore rêver mes copains، يعني باقين تيحلموا بهم الاصدقاء ديالي. et mon grand-père le poète، وجدي تيحكي ليا quand nous marchons main dans la main، يعني فاش نكونوا غاديين ويدي في يدو. دونك من بين الاسئله اللي غادي يعطيوكم الاستاذ قبل ما تبداو القراءه ديال النص، من بين الاسئله اللي كيسول الاستاذ قبل البدايه او قبل القراءه ديال اي نص شعري او اي نص بصفه عامه، كيقول لك اعطيني لو تيتر ديال هذا النص. فبالنسبه لو تيتر ديال هذا النص هو لو طون دي كونت، هذا هو العنوان. السؤال الثاني غادي يقدر يقول لك اعطيني لو سورس، المصدر منين خدينا هاد النص الشعري، هو هذا جورج جون لي مو دا بيجو، هذا هو لو سورس او المصدر. والان من بعد ما قرينا النص وشرحنا بالعربيه، فدابا غادي ندوزو باش نجاوبو على لي كيسيون. فبالنسبه للسؤال الاول كيقول لي جو ريليف دي اكسبرسيون كي رابيل لي كونت، يعني غادي نلاحظ العبارات اللي كتذكروني بالحكايه. فانا كيف ما العاده ديما نجاوب لكم على الاسئله. دونك السؤال الاول كيقول لي لي زيكسبرسيون كي رابيل لي كونت سون، يعني العبارات اللي كيذكروني بالحكايات هما عندي سي ليتي تين فوا، لو طون دي كونت، لو فيس دي روا اي ان ايرو. بالنسبه لا دوزيام كيسيون جو ريليف لو نون دين في كي بيرسوناج برينسيبال دان كونت سيليبر، يعني غادي نجبد او غادي نلاحظ الاسم ديال واحد الفتاة اللي هي واحد الشخصيه رئيسيه في واحد الحكايه مشهوره. فبالنسبه للسؤال الثاني، لو نون دين في كي بيرسوناج برينسيبال دان كونت سيليبر اي بلونش نيج، بياض الثلج. اما بالنسبه للسؤال الثالث، جو ريليف لو نون دان اوتور كي ا اكري دي كونت، فانا غادي نلاحظ الاسم ديال واحد الكاتب اللي تيكتب لنا الحكايات. الاسم ديال الكاتب اللي تيكتب لنا الحكايات هو هذا لو نون دان اوتور كي ا اكري دي كونت اي مسيو بيرول. مسيو بيرول هو اللي عندنا هنايا، وهذا مسيو بيرول هذا هو الكاتب اللي تيكتب لنا الحكايات. اما بالنسبه للسؤال الرابع، جو بريسيز لانيمال كي ديزيني بار لو فير اي توا تيكراشوغي لو فو، يعني غادي نحاول نحدد او نتوقع شكون هو الحيوان اللي كينفت النار. فالسؤال واضح وبسيط، l'animal est le dragon. La cinquième question, je précise à partir des deux dernières strophes que celui qui dit je n'est pas un personnage des contes، يعني غادي نمشي انطلاقا من لي دو ستروف الاخرين هذا وهذا، وغادي نحدد شكون اللي تيهضر ليا بالصيغه ديال جو اللي هو ماشي واحد الشخصيه من الحكايات. دونك الجواب ديال السؤال الخامس، سي ان بيرسوناج دي طون موديرن، يعني هو واحد الشخصيه معاصره من الزمن الحاضر ديالنا، ماشي واحد الشخصيه ديال الحكايات. بالنسبه للسؤال السادس، جو ريليف dans la dernière strophe des indices qui montrent que les contes anciens sont encore aimés، يعني غادي نلاحظ انطلاقا من المقطع الاخير اشنا هما العلامات او المحددات اللي كيبينوا لي بانه الحكايات القديمه باقين محبوبين. فبالنسبه للسؤال السادس، les indices font encore rêver mes copains et mon grand-père le poète. Je m'entraîne
جولي لي مو سويفون، يعني غادي نقرا الكلمات التالية: اليزون، مالبروك، روبان دي بوا، مونسيو بيرول، ارمور، لا مير، لوي، ولا كيف ما قلنا قبيله تنقولوا ليها لوا اللي هي الاوزان. ثانيا جولي لي ستروف سويفون، غادي نقرا المقاطع التاليه: S'il était une fois, nous partirions à l'aventure. Moi, je serais Robin des Bois, et toi tu mettrais ton armure. Je vous le dis, vos fées, vos bêtes font encore rêver mes copains et mon grand-père le poète, quand nous marchons main dans la main. بالنسبة لثالثا j'apprends le poème par cœur، يعني غادي نحاول نحفظ هاد المقطع الشعري ولا هاد الأبيات الشعرية عن ظهر قلب. أما بالنسبة للسؤال الرابع والأخير جو في ان ليكتير اكسبريسيف دي بويم، يعني خاصني ندير واحد القراءة معبرة لهاد البويم هذا. وأخيرا كنبغي نشكركم على التتبع ديالكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي إن شاء الله.